اصلا انا كان مكلم امها من كام يوم، بتقول لي عماله تتخانق معانا وما تتخانق مش عارف ايه. طب ده عشان كان مشاكل ما بيننا، لكن انا ما فتحتش حاجه. باعت دهبها وعليها فلوس وديون لحد 100,000 جنيه، وعملت له قعدة رجالة، وأمها واقفة معاها في كل خطوة، وجوزها جاب لها ورد بعد ما الموضوع بينهم وصل لحيطة سد. اليوتيوبر مريم عملت قعدة رجالة لأشرف بعد أزمتها معاه. يا ترى إيه هي الحكاية، وإزاي عليها ديون بسبب مشروعها، وهل هتكمل مشروعها ولا هينفصلوا؟ كواليس كتير ومفاجآت أكتر هنعرفها في الفيديو ده. باعت دهبها كله ما عدا الدبلة علشان تفتح مشروع أحلامها، وكل واحد فيهم ما كانش بيكلم التاني. وأشرف ساب البيت وسافر ورقص مع الأجانب في عز أزمته مع مراته، والموضوع بينهم بقى كبير جدا والأهالي اتدخلت بينهم. كواليس أزمة اليوتيوبر مريم وأشرف وإزاي اتصالحوا بعد كل المشاكل والأزمات دي. مريم باعت دهبها كله علشان تفتح مشروع أحلامها وتفتح أتيليه باسمها ويكون بتاعها، ونزلت بنفسها جابت القماش وبدأت أولى خطوات مشروع تحقيق الأحلام، رغم إنه رفض أشرف تماما للموضوع قبل كده، وخلت حماتها شريكة في المشروع. مريم عليها مديونية بأكتر من 100,000 جنيه، وجوزها اتصدم أول ما سمع السعر، وما كانش مصدق إن الموضوع بينهم وصل لكده، خاصة وإنها نفذت كل حاجة كان رافضها وفتحت المشروع وبدأته من تحت الصفر. وأمها سمورة بتشجعها جدا وواقفة في ظهرها وما سابتهاش لحظة واحدة. وعن أكتر حاجة خلت أشرف يزعل بسببها هي إن مريم نزلت واتكلمت في مشاكل بينهم على اليوتيوب، وهو ما كانش حابب الموضوع يكبر وينزل على اليوتيوب. مريم مش عايزة ترجع لأشرف بسهولة، وقررت تعمل قعدة رجالة، خاصة وإنه في عز أزمتهم سافر شرم الشيخ وسابها في العيد لوحدها، وغير رقصه مع الأجانب اللي بره ليه بإنه كان زهقان جدا ومحتاج يغير جو ومود، خاصة وإن مريم نفذت كل اللي هي عايزاه وباعت كل الذهب بشبكت بكل الهدايا بتاعتها علشان تعمل مشروعها. ولما رفضوا اتفاجئ أشرف إنها نزلت وبعد الذهب من غير ما تقوله، وكمان بدأت في المشروع وصورت في محل أقمشة، وبدأت تجيب قماش وأجهزة ومعدات ملهاش أول من آخر علشان تنفذ مشروعها ويكبر وينجح قدام عينيها. ووعدت أشرف إن المشروع كل ما يكبر هيبقى لبيتها ولابنها وبس، وإن مفيش حد شريك فيه غيرها هي وبس. أشرف ما كانش مصدق إن كل ده حصل، وشايف إن مريم ممكن الفترة اللي جاية تأثر في بيتها وإنها ما تبقاش مركزة مع ابنها ومذاكرته، لكن خالها لطف الجو وحاول يصلح الأجواء علشان المية ترجع لمجاريها. ومش بس كده، ده كمان جاب لها بوكيه ورد وصالحها بيه، وهي كانت بتحاول ما تتصالحش، وده لأنها عايزة حقها لأنه سافر وسابها لوحدها وما أخدهاش في السفرية، وقضوا الأجواء سوا وكانت صعبانة عليها نفسها جدا، لكن الحب بيعمل المعجزات. وبعد ما الموضوع كبر بينهم اتصالحوا ورجعت بيتها. ومش بس كده، ده راح معاها أول يوم جامعة وشجعها في مشروع البحث بتاعها، ونزل يوصلها بنفسها وما سابهاش إلا لما طمن عليها، وفضل يحضنها ويبوس فيها كأنها غايبة عنه بقالها سنين مش بس شهر. أشرف في كل مرة بيتنازل علشان بيحبها وعلشان متمسك بالبيت ومتمسك بيها أكتر وأكتر، ووعدها قدام الناس إن لو في إمكانياته يساعد في المشروع بتاعها هيعمل كده وأكتر كمان، لأن في الأول وفي الآخر ده كله لينا، لكنه خايف عليها ومش عايز يحملها فوق طاقتها. لكن هي مصممة لأنها عايزة تكون مستقبلها ويبقى ليها كارير. وبعد كل ده وبعد كل الأزمات والاختلافات رجعوا زي السمن على العسل، وظهرت مريم وهي فرحانة جدا من قلب بيتهم وإنهم نازلين سوا ومروحين على بيتهم. وكتب أشرف إن كل البيوت فيها مشاكل، وفي الآخر الواحد ملوش غير بيته ومراته وعياله، وطلب من الكل يدعو لهم بإن ربنا يهدي سرهم هما الاتنين.